السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحه والعافيه، ويلقاكم هذا الفيديو ديالي في احسن الحال والاحوال. يا ربي احبكم في الله. ما تنسوش التشجيع ديال القناه واللايك والبارطاج اللي تعم الفائده. واليوم فيديو جديد على قناتي الحسن وحنان، وصفه جديده، وصفه لعلاج السعال، الكحه، الجافه او العامره باللفت. راها وصفه غزاله وفعاله، وصفه غزاله غزاله غزاله. كتبان لك النتيجه من 3 ايام. الا كانت الكحه خاويه كتعمر، والا كانت الكحه عامره كتخرجي كاع داك الميكروب اللي عندك في الصدر ديالك. تبعوا معايا الطريقه ديال تحضير الوصفه ديال اللفت، راها غزاله هذه الوصفه. فيديو قصير جدا. ما تنساوش اللي دخل القناه مازال جديد يفعل الجرس ويضغط على زر الاشتراك باش دائما يوصلكم الجديد. وما تنساوش لي لايك ودعم القناه ديالنا. خليكم معايا ودوزو نحضروا الوصفه. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. كي كتشوفوا هنايا معنا عندنا هنايا اللفت، غادي نحتاجو لفته واحده، وغادي نحتاجو البصل والعصير ديال الحامض والقليل من العسل. العسل يكون حر الاخوان الاخوات، يكون حر. غادي نشدو هاد اللفته، غادي نقيوها مزيان وغادي نقطعها طريفات، وغادي نطحنها مع البصل في الطحان الكهربائي. ومن غادي نطحنها مزيان غادي نضيف عصير البرتقال وغادي نضيف القليل من العسل، وغادي تشوفوا الوصفه اللي غادي نحضر معكم. خليكم معايا. هنايا الاخوه الاخوات، بعد ما قطعت البصيله وقطعت كذلك اللفت وعصرت عصير ديال حامضه، غادي نضيف كل شيء في الخلاط الكهربائي، وغادي نضيف تقريبا القليل من العسل، وغادي نطحن كل شيء هنا في الطحان، وغادي نتلاقاو. من بعد ما درت كلشي في الطحان الكهربائي ضفت تقريبا 2 معالق ديال العسل الحر والحامض، وغادي نطحن كلشي حتى يتجانس مزيان ونتلاقاو. من بعد ما طحناها حصلنا على هذا الخليط. كانت هذه هي الوصفه ديالنا. ما غاديش نصفيوها، غادي نخليوها على هذا الشكل محدا هي كتبقى وهي كترخي في الماء ديال البصله وديال اللفت اللي مخلط مع عصير حامضه و2 معالق كبار ديال العسل حر. كتاخذوا 1 معلقه في الصباح ومعلقه في المساء لمده 3 ايام. كتبان لكم النتيجه اللي مبهره، والصدر ديالكم كي قلت لكم كيتنظف نهائيا. الا كانت الكحبه عامره والا كانت خاويه كتعمر وكيتنظف نهائيا. نتمنى هذه الوصفه اللي شاركت معكم اليوم تعجبكم وتنال الرضا ديالكم، وما تبخلوش عليا اللايك بالبارطاج. واحبكم في الله. وهذه الوصفه هذه راها مجربه وعن تجربه، ما كنستغناش عليها انا شخصيا في البيت ديالي، هي والثومه والعسل الحر والثومه والزيت. كذلك هذه الوصفه هذه كي قلت لكم ديال السعال، الكحبه اللي كتكون الكحبه فيك معذباك والكحبه ناشفه كتعمر مع هاد الوصفه. وإلا كانت خاويه كذلك كيتنظف الصدر وكتعمر. كانت عامره راه كيتنظف الصدر نهائيا، كترمي كاع دوك الميكروبات اللي كيكونوا عندكم في الصدر. هنا غادي نخليكم وغادي نقول لكم جربوا الوصفه ورجعوا عندي الفيديو ديالي وكتبوا لي تعليق زوين بحالكم. وما تنسوش التشجيعات ديالنا ليكم وديالكم لينا عفوا. واحبكم في الله، والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.